حموده، مرحبا بك في الصفحة ديال في اصداء طنجه الرياضية وجريده لاكرونيك. حموده، مؤخرا الشارع الرياضي وجمهور طنجه، الجمهور ديال اتحاد طنجه كيداول الاسم حمودان او الشاوني، باش كتحس؟ هو احسن احساس، يعني ما عمري ما عشت هذا الاحساس هذا، والحمد لله. انا يعني ربي، انا كنت محظوظ باش نكون عزيز على الناس ديال المدينة اللي صراحة عشت معاهم اوقات مزيانه وغتبقى يعني في الذاكرة ديالي، واخا الا يعني انتقلت لاي مكان ما عمري ما انسى هذا الفريق هذا، ما عمري ما انسى الجمهور يعني اللي كيعشق الفريق ديالو وكيحب كره القدم. قلتي في الكلام ديالك اذا انتقلتي شي مكان اخر، واش كتعني ان انت ناوي تنتقل لشي جهة اخرى، خصوصا ان بدينا كنسمعوا الحديث عن رغبة الفريق الجار في الاستحواذ على حموده؟ لا، انا يعني انا مع الفريق، ف يعني الا كان الفريق كيدعم اللاعبين ديالو، يعني كان لاعب على شي، يعني لاعب على الصعود، فانا فرحان هنا ومرتاح مع الفريق، لان لقيت راحتي هنايا، لقيت الناس كيدعموني، ويعني الناس مقربين ليلي، وهذاك هو اللي خصني، يعني نكون في الفريق اللي ارتاح فيه وحتى الناس يكونوا مرتاحين من جهتي، هذاك الشيء اللي نتمناو ذلك. حمودان او الشاوني من عناصر الشباب اللي عطاو واحد طفرة جديدة لاتحاد طنجه مؤخرا بعد قدوم المدرب عمر الرئيس، لا هو ولا المصوري. كيفاش كتشوفوا الوجود ديالكم ضمن المجموعة ديال الاتحاد طنجه؟ الوجود ديالنا يعني ما الوجود ديالنا احنا مرتاحين، يعني قصد يعني واش مرتاح؟ الحمد لله احنا مرتاحين مع المدرب، وحنا انا كنظن انا شخصيا فنكون مرتاح مع اي مدرب، يعني مادام انا يعني في التدريب ديالي كنخدم وكنجتهد، فكنظن ما غنجبرش شي مشكل مع اي مدرب. ونهضروا على المدرب، صراحة مدرب في المستوى ومدرب يعني كيخدم واش غنقول لك، يعني ماشي غير هو، نذكروا حتى سي سعيد الزكري، فحتى هو يعني عطى واحد خلى خدمته كما كنقولوا في الفريق، وجا السي عمر يعني هو ماشي في الخدمة ديالو، يعني تبارك الله عليه. ونتمناو الاستمرارية في هذا الصدد هذا. حموده، شنو الكلمة اللي يمكن تقولنا لهذا الجمهور اللي كيساندك كثير، وشفنا اليوم رغم ان في حصة ديال التدريب الجمهور كيوقف بجانب، كيمد واحد الدعم معنوي كبير، شنو هو الرد اللي يمكن ترد عليه؟ الرد ديالي هو كنشكر الجمهور اتحاد طنجه والجمهور ديال طنجه بصفة عامة، ونتمنى ان شاء الله نكملوا هذه الفرحة هذه مع الجمهور ديالنا اللي صراحة الجمهور كيعشق الفريق ديالو، وحنا يعني انا كلاعب يعني نقدر نقول لك الحلم ديالي هو انني نصعد مع فريق اتحاد طنجه، وغير في الوجوه ديال هاد الجماهير اللي تستاهل يعني اكثر. يعني فريق اتحاد طنجه ما خصوش يكون كيلعب على الصعود، بالعكس كان خصو يكون في القسم الاول ويلعب على البطولة هادشي اللي قال. هذه الامنية ديال طنجه كاملة. حموده، نخليوك قبل ما نخليوك تمشي ترتاح، بغينا الراي ديالك حول الموعد القادم، اتحاد طنجه اتحاد الجمهوري الخميسات. يعني المقابلة انا بالنسبة لي مقابله عادية، فاحنا لعبنا مع فرق يعني مثل خنيفره، يعني فرق واخا لعبنا مع خنيفره ولا مع هذا الفريق ديال الاسلامي الوجدي كنظن نفس المستوى، ما كاينش شي فرق كبير ما بين الفرق، وحنا ناخذ المقابلة ديالنا يعني بجدية، وغنحاولوا يعني نركزوا اكثر على ثلاثة النقاط، ومادام الحمد لله عندنا جمهور ويعني واقف في الجانب ديالنا والمدرب ولا يعني الناس اللي واقفين، فكنظن ان شاء الله غنجيبو شي نتيجة ان شاء الله اللي تفرح الجمهور وتخلينا ندوز ديك الشهر ديال الراحة اللي مورا الماتش ديال او غنخوضو يعني مرتاحين ان شاء الله. هادشي اللي حموده، كنشكروك وكنتمناو لك التوفيق لا مع الاتحاد او في مسيرتك الرياضية، وشكرا. ان شاء الله، شكرا.